تعالوا نشوف مع بعض يا جماعه العربيه المرسيدس الالكتريك يا جماعه كهربائيه 100%، بتسرع من الثبوت من الصفر اللي احنا واقفين فيه دلوقتي لكام في الشارع البسيط الضيق اللي احنا فيه ده. 1 2 3 115 120 125 130. واو العجله اللي ورا بتتحرك لما تيجي عشان تركن تسهل بدل ما تبقى هي ستريت في كل العربيات. شايفين المنظر لما تيجوا تركنوا، لما تلف العجله لقدام العجله اللي ورا بتتلف عكسي. العربية المرسيدس EQS 580 زي ما بيسموها الشبح الكهربائي مش عربية عادية، دي سفينة فضاء ماشية على الأرض، تقدر بشحنة واحدة تمشي 850 كيلو. التسارع عندها من 0 ل 100 ب4 ثواني و3%. فيها خاصية الشحن السريع في 28 دقيقة بس، واخدة 5 نجوم في الأمان لأن فيها 350 سنسور وأكتر من 20 كاميرا من جميع نواحي العربية. تعالوا نشوفها مع بعض عاملة ازاي. اهلا بيكم كلكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في بودابست عاصمة المجر. النهارده جايين نصور عربية مختلفة عن اي عربية تانية، العربية المرسيدس الشبح الجديدة الكهربائية، عربية اسطورية بكل المقاييس، عربية كهربائية 100%، عربية موتورها قوي جدا جدا جدا، عربية لا يمكن هتحس انك انت كهربائية وانت راكب فيها، هتحس انك انت راكب في حاجة من الفضاء مش عربية طبيعية. العربية دي EQS 580 الأجدد والأفضل والأسرع في العربيات الكهربائية في مرسيدس، ويمكن في عربيات كتيرة جدا تانية في العالم. عربية لا تقارن بأي عربية كهربائية تانية، دي الوحش، دي الشبح بتاع مرسيدس. عربية جامدة جدا فيها حاجات كتيرة جدا جدا جدا، لكن من أحلى الحاجات اللي فيها لما تيجي تركب فيها إنك أنت غير طبعا النظافة وغير القوه بتاعت الموتور وغير حاجات كتيره جدا، غير شايف لما تقعد تلاقي الاوتوماتيك هو بيظبط مقاس رجلك مع المكان اللي انت هتقعد فيه. العربيه دي لما تركبها فيها كل دي شاشات، كل دي شاشات يعني مفيش حاجه اسمها شاشه، كل ده دايناميك، 3 شاشات دايناميك، 3 دايناميك زي ما انتم شايفين كده. المنظر اهو، ادي شاشه دايناميك تعمل فيها اللي انت عايزه وتغير فيها اللي انت عايزه، شاشه تانية عشان الخريطه والحاجات كل دي، واخر واحده نفس الكلام انك انت تغير فيها وبتتغير، وحاجه جامده جدا، كل حاجه فيها بتقنيه عاليه جدا. المنظر، بصوا المنظر في الازاز، يعني انا بص دلوقتي على الازاز هتشوفوا السرعه، هتشوفوا الاوبشنز، هتشوفوا حتى العداد على طول اوتوماتيك بيشوف في الشاشه ايه السرعه بتاعت الطريق عشان يكتبها لك عشان ما تلخبطش، ويدي لك الاوبشنز كلها في المرايه. انت مش محتاج تبص في الشاشه، انت محتاج بس تبص قدامك في الازاز هيطلع لك الحاجه قدامك زي ما انتم شايفين كده. المنظر شايفين اهو، كل حاجه مكتوبه، كل حاجه موجوده هنا. حاجه من اجمد الحاجات في العربيه دي يا جماعه العجله اللي ورا بتتحرك لما تيجي عشان تركن تسهل بدل ما تبقى هي ستريت في كل العربيات. شايفين المنظر لما تيجوا تركنوا، لما تلف العجله لقدام العجله اللي ورا بتتلف عكسي. شايفين المنظر اهو، العجله بتتحرك عشان خاطر تسهل عليك كده تطلع من الركنه وتعرف تركن تاني. حاجه بجد يا جماعه التكنولوجيا بقت رهيبه هنا. واو واو، بصوا المنظر اهو تاني، واو دي العجله اللي ورا يا جماعه. حاجه من الحاجات الجامده جدا في العربيه دي برضو ان هي الموتور هنا منظر فقط لا غير، ما ينفعش انك انت تفتحه، عشان تفتحه لازم تروح للسيرفيس بتاع مرسيدس عشان هم اللي يفتحوا لك الموتور. طيب عايز تحط الرشاش بتاع الميه، عايز تحط الميه اللي بتنظف الازاز، تعمل ايه؟ في هنا في الجنب زي ما انتم شايفين باب تحط فيه الميه اللي بتنظف الازاز وتقفل كأنك كده كأنك في الغساله، تفتح الباب تحط الميه بتاعت الغسيل وتروح قافل تاني. واو، عشان خاطر الموتور ده ما بيتفتحش. الحاجه الجامده برضو تانية جدا ان الجانت اللي انتوا شايفينه ده فيه علامات مرسيدس، دي حاجه مخصوصه للعربيه دي، حاجه سبيشال عشان خاطر يقول لك النجوم بتاعت مرسيدس دي وانت ماشي بسرعه في العربيه بتهوي على الطاسه، بتهوي على بتعمل تدفئه، بتعمل تبريد يعني كولينج للستيب وكمان للفرامل. حاجه مهمه جدا جدا ان هو النجوم دي وانت ماشي بتدخل هواء بطريقه معينه وسط النجوم عشان خاطر تهوي وتلطف وتبرد الفرامل عشان خاطر الفرامل ما تسخنش. شايفين المنظر؟ عندهم برضو الكاميرا هنا بتبين الناس اللي قدامنا، شايفين ده القدام يعني ده هو ده، شايفين؟ واو، دي هي دي وده هو ده. So there's a front camera. Yes, because you have a
track, you can see it. يا واو. بيقول لك عشان لو انت قدامك مقطوره مش هتبقى شايف قدامك، لكن الكاميرات دي هتوري لك اللي قدام المقطوره كمان. بيقول لك عشان خاطر ما توجعش دماغك، هنا العربيه دي معموله كلها شاشه، يعني كل التابلو اللي احنا شايفينه دي 3 شاشات دايناميك متوصلين ببعض، 3 شاشات جامدين جدا كلها متوصله. ينفع نقلب دي، ينفع نقلب السرعات دي نخليها برده خريطه، ينفع نخلي مراتك او الست او البنت اللي قاعده جنبك هنا على المكان اللي قدامها تفتح بقى فيلم، تفتح حاجه، تعيش حياتها عشان ما توجعش دماغك. كل واحده بتنفصل لوحدها، ممكن يبقوا كلهم واحد وممكن يبقوا 3 مختلفين. So we can change between these. Yes. Massage. مساج. Yes, of course. What kind of massage do you want? Relaxing, hot relaxing. It's a mobile massage. It's an active massage. It's old massage. خدتوا بالكم ان هنا في اوبشن كده الكراسي اللي احنا قاعدين عليها دي تعمل مساج، بيقول لك انت عايز انهي مساج، عايز هوت ريلاكسنج مساج ولا عايز موبايل مساج ولا عايز ان هو، Change the intensity. وتختار كمان قوه المساج بتاعتك عامله ازاي. كل ده موجود في الاوبشن ساعات المرسيدس الجديده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتابعونا صفحتنا الرسميه على الفيسبوك حجاجوفيتش، تعملوا فولو ولايك، وصفحتنا الرسميه على اليوتيوب حجاجوفيتش تعملوا سبسكرايب، فعلوا الجرس عشان خاطر يوصلكم فيديوهاتنا الجديده اول باول. صفحتي على الانستجرام فيها صور وفيديوهات حصريه مش موجوده في اي حته ثانيه. صفحتي على التيك توك عليها فيديوهات جديده هتعجبكم جدا جدا جدا. اشوفكم على خير باذن الله في حتت ثانيه كتيره جدا. احمد حجاجوفيتش، سلام.